سلام البنات، داري لاباس عليكم؟ بخير، هاني صحه لاباس، اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا مهدوك وناشطين والصحه تكون هي هذيك. المهم البنات، انا دابا كنت خارجه ويلاه جيت دابا نمشي نقضي واحد الغرض ودزنا عند مول المعين اللي كنت وريت لكم داك النهار. سجلت واحد الفيديو خفيف ظريف، انا غادي نحطو لكم. ايوا صافي. ودابا ملي جيت ربطت الحوايج داكشي كنطلعوا باش نوجدوا واحد العشيوه بسيطه واللي هي طاكوس، طريقه بسيطه ومبسطه يعني، واللي مصايبينها غير هنا في الدار. المهم البنات، مابقيتش نطول عليكم الهضره بزاف، نمشيو نواصلوا باش نطلعوا نصايبوا، نبدل الحوايجي باش نطلعوا نقضيو شغالاتنا. باي باي. سلام البنات، اليوم بغيت نشارك معكم العشيوه ديالنا. غادي نديرو واحد الساندويشات خفيفين واللي هو طاكوس على الطريقه ديالي، على الطريقه ديال عواطف. صافي. المهم انا كيف كتشوفوا راه دايره الزيت، الزبده. شحال عاشقه الزبده؟ كنت عاشقه الزبده حيت مرت حبيبي اللي دارتها انا كنت كنخدم الكاميرا. المهم انا اللي عندي دابا غادي نضيف، غادي تكون فيها البصله هي كدير فيها شويه ديال الملحه صافي، واللوحه هنايا اللوحه كامله هكا. غادي نضيف منها شويه ديال البزار، نتوما كتشوفوا شويه ديال البزار، تبان لكم سميتها غير حيت عاشقه مرة غير شويه ديال البزار صافي. غنخلطها بحال هكا حتى تهبط البصله. المهم البنات اليوم نشارك معكم طاكوس ديالي الطريقه ديالي بسيطه دائما، كندير داكشي يعني اللي عارفه وصافي. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبني، انا صراحه كيعجبني. المهم هانتوما شوفوا على العافيه كي خصها تكون طيبت لنا. هاد الزيت اللي كتشوفوا درتو هنايا باش ندير في الطاطا هي صاي ما سخنش الزيت، ماشي مشكل غنحطها ملي تسخن. ملي باش انا ما طلبنيش الزيت ديال البطاطس. البطاطا هي قشرتها ومقطعه ومحطوطه. هانتوما عندنا هنايا لابان، عندنا كتا غادي نديروه. داكشي اللي قلت نجيب لي ميكس. ومع الكفته ولا دابا نزيدو حتى صوصيص النقانق باش تخدموا بهم. شوفوا البنات وجهي كيفاش داير، ما يخليعكمش ما تديوش عليه. بصراحه يلاه كنت كنبكي تحت دموعي، جيت نطيب داكشي طاطوس. تقولي علاش كتبكي؟ كنتمنى انكم ما تضحكوش عليا. طبيعه الحال كنت كنبكي مع واحد الفيلم ديال وعاء فاميلي هندي، كنتو تعرفوه. بصراحه ديك القصه كتبكيني وكتاثر فيا، عرفتي كتاثر فيا. جيت في الطريق باش عرفوا صراحه فناير لاعبين عليا العشرة، كنت عزيزين عليا صراحه في القضيه. فناير عزيز عليا عندها 100 كيلو. طبيعة الحال ما غنسولكمش نقول لكم واش عزيزين عليكم فناير ولا لا، حيت فناير محبين ديال كلشي يعني
ماشي تقريبا، انما كلشي ما شاء الله تيبغيهم كبير وصغير. شي علاش ما بغيتش نصوركم نقول لكم واش ما لازم نقول لكم. كتشوفوا الصوص هذا كنعمل في الفريكو، حاطه في الفريكو. شوف هذيك مازال. المهم البنات كيف تشوفوا خليو البصله ديالنا حتى كتحمر مزيان وكطيح، ومن بعد كنزيدو عليها داكشي. البنات كنظن بلي قبيله ما كانش باين لكم داكشي اللي قلت لكم. المهم ها الصوصات، عندنا الصوصات كفته ولبن. المهم عندنا هي الزبده، البصله هي انا غنوري البصله هانتوما كتشوفوا فيها. هانتوما شتو البصله يعني كتبقاو دايرينها هنايا فوق البوطه. راكم شتو القدر ديال البوطه الحراره اللي كنخليها، كتبقاو تحركوها حتى كتولي ذهبيه بحال هكذا وكطيح، وبقاو مقابلينها زعما تتحرك باش ما تحرقش ليكم فهمتوا صافي حتى كطيح. المهم انا غندير واحد لاصوص باش غادي نصاحبها مع هادشي مع طاكوس ديالنا. دقيقه ملي كنقول لاصوص يعني ماشي لاصوص ديال مطيشه ولا شي حاجه، المهم غير واحد المسابقه غير بالحليب ومايزينا. انا غادي تحضروا معايا كيفاش كتصايب ومع لبن. المهم البنات كيف كتشوفوا هي هذه طاحت لينا دابا. غادي نحطها في الوعاء. كيف كتشوفوا هي هذه ديالنا، هي تحمرات ولات اللون مبهله. غادي نحطيها صافي وغادي ندير شوفي عندي كفته. ندير الكفته ياك واحد المعلومه، انا كفته عندي هنايا فيها توابل ديالها، ولكن هي بالنسبه لي عندي ما معطرهاش سابقا، يكون فيها غير البزار والملحه. المهم غادي نخلطها. المهم البنات كتشوفوا هذه الكفته ديالنا بقيت عليها حتى كنخلط فيها حتى ندير بحال الشكل ديال الطعام صافي. ودابا من بعد ما طابت غادي نحطها في الوعاء ديالها. بحال هكذا صافي. هانتوما ها هي الكفته ديالنا دابا وجدت، غادي نقطعها. ايوا دابا غادي نضيفو العدن مع الزبده هكذا. ايوا بارك غادي نشتغلوا على عندي هنايا. انا نقول لكم بالنسبه لهذا الكاسرونه هذه فيها كاس ديال الحليب صغير، وغندير فيها هذا القدر هذا. بعد ما يدفى الحليب غادي ندير فيها القدر هذا ديال المايزينا. المهم دابا انا غنخلي الحليب يدفى وغنقابل اللبن ديالي نحركو باش ما يتحرقش ليا. كنقدم واحد الشكر جزيل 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 للمساعده ديالي بطبيعه الحال. انا غندير هاد القطره ديال الملحه في اللبن ديالنا. نديرو شويه ديال البزار، الشكل شويه ديال البزار. عندكم تشوفوا العرقه ديروا عشقه غير الراس ديال المعلقه صافي. ايوا نخلطو هادشي ديالنا مزيان تيطيب. المهم البنات انا غنخلي ديالنا على بوطه انا عارفين بنيله كيتصايب لينا لبن باش ما يتحرقش. الحليب كيف كتشوفوا كيطلع فيه الفار داكشي. اذا راه سالينا. اذا غادي اول حاجه غادي ندير فيها غندير الملحه والبزار هي الاولى. ها هي انا كيف كتشوفوا ما كثرش الملحه على حسب انا كثرت الملحه هنايا في اللبن. داكشي علاش كندير شويه باش نسمها وشويه ديال البزار باش ديال معرفه كيف العاده صافي. ونضيف عليها المهم انا طفيت طفينا عليها باش ما يتعبش حيت الماء صافي حيت الحليب طفى. وغادي ندير هاد العشقه هذه مع عمرها ديال مايزينا. ايوا تبقاو تحركوا مزيان، حركوها مزيان. ولي كتحرك هي لبن وانا كنحرك المايزينا والحليب. المهم نحركهم مزيان صافي. غادي المهم البنات غنحركو غادي
كيف. المهم البنات انا ضفت لاصوص اللي قلنا هنايا اللي كتكون من كاس ديال الحليب صغير و10 ديال المايزينا مع امراج، شويه الملحه وشويه ديال البزار. كنخلي نخلطهم مزيان، كنخلي الحليب حتى كيدفى. كنعاود نقول لكم تخليو الحليب حتى يدفى يطلع فيه داك البخار يعني ديالو، وتسدي عليه في البوطه وديري فيه الملحه والبزار وتخلطيه مزيان، ومن بعد ديري 10 ديال المايزينا وتخلطيهم مزيان. حتى كتخلطيه مزيان كدير الصفاي، كتكبي داك الحليب اللي بالمايزينا. الا كانت مكوره لك شي حاجه ولا فهمتوا داكشي علاش كنديروا الصفاي. ايوا كنكبوه على لبن ديالنا صافي، ونخليوه دابا بحال هكذا كيندمج مع بعضياتهم. المهم كيف كتشوفوا البنات كيبقى داكشي كيندمج مع بعضياتو حتى كيخفف ويتقال بحال هكذا وكيندمج. ايوا وصافي، وكتحيدو. دابا انا غادي نطفي البوطه حتى نحيدو نحطو في الاناء ديالو باش ما يبقاش يتخيل ولا شي حاجه. ودابا يا البنات غندوزو للصوصات. شو المقيع ديالنا فعلا زيت لا زبده لا والو. غندير الصوصيط حيت الصوصيط هو اصلا فيه الزيوت داكشي صافي. ايوا غنخدم معاه الخضر كنخلط فيه بحال هكذا. هادشي اللي غنخدم معاه شو يعني الله درتو بدا كيطلق داك الزيت ديالو. المهم الصوصيط انا اللي شفتوني قطعتو النقاني قطعتهم حطيتهم، وان شاء الله انا كنوعدكم انني غنحط المقادير تحت في صندوق الوصف على حسب طلبوا مني باش كنصايب الشاورما. طلبوا مني باش نحط المقادير تحت في صندوق الوصف. انا كنوعدكم هاد المره اني غنحط الوصفات في صندوق الوصف. المهم صافي نخلط مزيان، كنخلط فيه حتى غادي يطيب وصافي. المهم البنات كيف كتشوفوا الصوص ديالنا هو طاب بركه عليه. صافي غادي نطفي البوطه ونحطو فيه في بلاصتو. نخليه في المخلط ياك نخليوه في المخلط ونخدمو. المهم البنات انا دابا غادي ندير لاصوص ديالنا اللي كتكون من المايونيز ها هي، وستار الصلصه الحاره ديالنا ها هي. ايوا غادي نبداو على بركه الله نديرو 10 كبيره ديال المايونيز. فوالا ها هي 10 المايونيز. و10 ديال الطحال صافي نخلطهم مزيان. ميمكنش حنا زعما المغاربه نكونوا كنطيبوا ما نستعملوش يدينا، زعما نبقاو نستعملوا داكشي ديال الشويشات، نستعملوا مساكن غير العواشق الفاشق الماء صافي. ايوا وصافي. المهم البنات كيف كتشوفوا حنا دابا واجدين. كتشوفوا هذا هو العيش اللي كنت صايبت ديك المره اللي فاتت. انا غادي بالنسبه للعيش انا غنخلي لكم حتى هو المقادير ديالو لتحت في صندوق الوصف، وفي الفيديو اللي كنت صايبت فيه الشاورما راني درت المقادير ديالو مقادير الشاورما وكلشي. المهم خليكم معايا انا غادي ندير، ولا بغيتوا المقادير ديال العيش انا غادي نخليه لكم لتحت في الفيديو في صندوق الوصف. المهم على بركه الله انا غادي نبدا. هذيك لاصوص اللي خلطنا قبيله غادي نحطها بحال هكذا، غادي نديرها هنايا في الوسط بارتي في الوسط. انا شعلت هنايا البانيني ديالي. فوالا خلطتها. غادي ناخذ البطاطا هكا طاكوس بسيط ديال عواطف هو هذا. المهم بطاطا مقليه اللي شويه بغيت نخلي فيها هي. صافي البنات هذاك الشيء ديالنا اللي قبيله كنت انا غادي نحل. نضيف الصلايه الاولى ديال البصله. شنو وقع لي كنضرك ما كنعيطش عليا هنايا كنضرب هذاك الشيء اللي قلت كنعيطش عليا هنا. ما كتشوفوا انا درت البصله ديري سيرش ديال البصله باش شي اللي قالت لي سمعتوها اصلا باش نعاود لكم شي سمح لي. صافي هي هادي. نضيف الكبسه اللي طابت لينا نديرها طيب معاها. ندير لبن ديالنا حيت انا غادي نصايبو بيديا حيت درنا لي مايزينا داكشي نتجمع صافي. غادي نضيف
الصوصيس. صافي وانا درت دابا هذا. ايوا وانا نزيد صوص الجيريا. ايوا انتم شوفوا غادي تصايبت لينا كاع. صافي خلي هو ما تخليش هنا صافي بحال هكذا. هذا هو غنحطو. المهم البنات كيف كتشوفوا هذه الطريقه كيفاش كنصايبوا الطاكوس ديالنا. نتوما دابا راكم عرفتوها. صافي غادي نواصل نعمر الطاكوس ديالنا بالعيش، نعمرو بهذا الشيء اللي عندنا. ايوا ونرجع لكم من بعد. البنات كيف كتشوفوا دابا انا صافي ساليت الطاكوس ديالي. ها هو فوالا هذا هو الطاكوس ديالنا كيف كتشوفوا. عمرتو قاديتو كلشي الخطوات دازت قدامكم. وهذا اتاي طبيعه الحال مع الشاورما. نتوما لكم الاختيار، واش المناضه باش اللي يعجبكم. المهم الناس مابقاش نطول عليكم. السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوش ديروا الصاب ابوني، تابوناو عندي وتفعيل الجرس وديروا لايك الفيديو اللي عجبكم، وتخليو التعليقات ديالكم لتحت. وكنتسناكم. السلام عليكم كاملين. باي باي. البنات كيف كتشوفوا انا دابا صافي ساليت الطاكوس ديالي. الطاكوس يعني البسيط، طريقتي البسيطه. ها هو كيف كتشوفوا. وهذا انا درتو بغيت معاه اتاي حيت انا كيعجبني اتاي مع طاكوس. حيت عزيز عليا اتاي. وانتم لكم الاختيار، بغيتو المناضه بغيتو عصير ما عجبكم دوزو. المهم كيف كتشوفوا هنا كيسالي الفيديو ديالنا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم الطاكوس يعني بطريقتي البسيطه. وكنتمنى انكم ما تنساوش ديروا ليا ابوني، تفعيل الجرس، وديروا ليا لايك الفيديوهات اللي عجبوك طبيعه الحال. اللي عجبوكم ديروا ليا لايك، وخليوا لي التعليقات ديالكم، وقبلوا على اختكم. هادشي اللي كتعرف دير.